السلام عليكم ورحمة الله، كيفكن يا شباب؟ إن شاء الله جميعا بخير. شرحنا اليوم تفعيل رقم كندي أو عمل رقم كندي لتفعيل الواتساب برقم كندي بشكل مجاني بنفس الخطوات اللي راح أقوم بشرحها أمامكم اليوم إن شاء الله. بهذا الشرح الجديد راح نشرح كيفية تفعيل رقم كندي من برنامج الأرقام بخطوات كتير بسيطة وسهلة، وأيضا راح أضع لكم رابط برنامج سيرفرات جديد شغال تمام على برنامج الأرقام. راح نشرح جميع المشاكل اللي ممكن تواجهك صديقي أثناء التسجيل في برنامج الأرقام أو من ناحية الحصول على كود التفعيل. روابط البرامج المستخدمة في الشرح أسفل الفيديو في الوصف. أول خطوة صديقي، بتفتح برنامج الإيميلات المؤقتة، راح ناخد منه بريد جديد مثل ما بتشوفوا أمامكم. هون بعد ما يفتح معنا على الواجهة الرئيسية نضغط على كلمة نسخ هذا البريد، أو صديقي إذا طلع معك البريد مستخدم أو محظور تضغط هنا على خيار تغيير أو تبديل البريد، راح يتبدل معك البريد. نضغط على كلمة كوبي أو نسخ يا شباب، وبنتوجه هلا حاليا إلى برنامج الأرقام. نضغط على خيار ساين أب. طبعا نسينا في أول خطوة لازم ننزل برنامج السيرفرات ونتصل بإحدى السيرفرات اللي راح أحط لكم اسم أو أسماء السيرفرات الشغالات في الوصف. هون بواجهة التسجيل تختار صديقي إما التسجيل بحسابك الجيميل على سجل دخول بشكل سريع بدون أي مشاكل، أو تضغط على آخر خيار إذا بدك تسجل بحساب أو بريد مؤقت. نضيف البريد المؤقت يلي جبناه من برنامج الإيميلات المؤقتة يا شباب، وبتاني سطر بنضيف كلمة الباسورد من رموز وأرقام وحروف. نضغط هنا على هذا الخيار، وهلا بنضغط على خيار التسجيل خيار ساين أب. هلا الملاحظة الأولى اللي كتير مهمة يا شباب، ممكن أنت صديقي يجيب لك خطوة الكبتشة وترجع تضغط مطولا وما يحولك إلى خطوة الأكواد، وممكن تظهر عندك رسالة الخطأ باللون الأسود في الأسفل، وممكن يعطيك البريد غير صالح فبتروح بتبدل بتجيب بريد جديد. وإذا جاب لك خطوة الكبتشة مثل ما بتشوفوا بتضغط مطولا أنا لست برنامج روبوت. إذا أعطاك مرة تانية خطوة الكبتشة هون بتكون المشكلة من برنامج السيرفرات، لازم تبدل على غير سيرفر من السيرفرات المخصصات يلي راح احط لكم اسمائهم الشغالات في الوصف مثل ما اتفقنا في بداية الشرح يا شباب. بننتظر لحتى يجيب لنا الخيار مثل ما بتشوفوا عم بياخد شوية وقت. طبعا لازم يكون عندك النت شغال تمام صديقي لحتى يظهر معك الخيار اضغط مطولا. بتضغط صديقي مطولا ما بتشيل ايدك لحتى يحولك الى الواجهة التالية. ومثل ما حكينا اذا رجع جاب لك خطوة الكبتشة بتكون المشكلة من السيرفر، فقط بدل على غير سيرفر راح تنحل معك المشكلة. مثل ما بتشوفوا يا شباب سجل معي دخول، جاب لنا هذا أو هاي الخانة أو هاي الواجهة، يطلب منا السماح بالوصول للموقع فبنضغط على هذا الخيار في الأسفل. هون بواجهة الأكواد بتحط صديقي إحدى الأكواد يلي رح حطهم أمامكم، إحدى الأكواد الكندية. هذول أفضل أكواد بيعطوا أرقام شغالة تمام بتفعل الواتساب وجميع التطبيقات والمواقع. راح نختار إحدى هدول الأكواد ونضغط على خيار كونتينيو في الأسفل. طبعا ممكن أيضا تواجهك مشكلة هون ما يعطيك أرقام بعد ما تضغط على خيار كونتينيو. جرب صديقي بدل على غير كود من هدول الأكواد. ولو ما أعطاك أرقام هون لازم تعمل مسح بيانات لبرنامج الأرقام وترجع تعيد نفس الخطوات وتسجل فيه بريد جديد. راح تنحل معك المشكلة وراح يعطيك أرقام. ولو ما انحلت معك المشكلة لازم تبدل على غير سيرفر من السيرفرات المخصصات وترجع أيضا تسجل من جديد. ثالث مرة راح تنحل معك المشكلة وراح يعطيك أرقام. فقط هدول هن الخطوات الصحيحة لحل جميع المشاكل. راح نحط هذا الكود اللي بيظهر أمامكم يا شباب ونضغط على خيار كونتينيو وننتظر ثواني على برنامج الأرقام لحتى يعطينا مجموعة أرقام. أعطانا مثل ما بتشوفوا 5 أرقام كندية يا شباب. طبعا إذا طلع معك أول رقم مدفوع بتختار تاني رقم أو ثالث رقم جنبه كلمة فري. جميع هاي الأرقام مجانية مثل ما بتشوفوا، جميع الأرقام شغالة تمام للواتساب. راح نختار رقم من الأرقام بشكل عشوائي بدون ما نجرب الرقم في برنامج الواتساب،
وراح نضغط على خيار كونتينيو في الأسفل. طبعا صديقي إذا بدك تفعل برنامج آخر يفضل تجرب الرقم قبل ما تحصل عليه قبل نهاية الدقيقة، فأنا مثل ما بتشوف راح أختار هذا الرقم في الأسفل وبضغط هنا على هذا الخيار، وهيك يا شباب بيكون حصلت على أول رقم كندي، رقم جديد. هون بيعرض علينا هذا الخيار فبنضغط على إشارة السهم، إشارة التخطي. طبعا صديقي بإمكانك الحصول على رقم تاني من داخل إعدادات البرنامج، بإمكانك تبديل الرقم والحصول على رقم تاني. ممكن يطلع معك الرقم الأول محظور لباقي البرامج، ممكن أنت صديقي تحتاج تبدل الرقم، فركز معي بطريقة تبديل الرقم. طبعا بيطلب منك، إذا طلب منك السماح بالوصول للأذونات أعطيه السماح. نضغط على 3 شخط في الأعلى يا شباب، بعدين بنضغط هنا على خيار الإعدادات، خيار سيتنج، الخيار اللي بيظهر أمامكم بيحولنا إلى الواجهة التالية. وهون بنضغط على أول خيار، خيار الحساب، وبننزل بنبحث على الرقم الكندي بنضغط عليه بحولنا لهي الواجهة. بنضغط على 3 نقاط في الأعلى، بعدين بنضغط على هذا الخيار، وبمجرد ما نضغط على خيار يس رح نرجع إلى واجهة الأكواد. بنرجع بنحط إحدى الأكواد الكندية وبنحصل على رقم تاني. نضغط على الرقم بيظهر عنا عدة خيارات، بنضغط على هذا الخيار، خيار كوبي، خيار نسخ الرقم الكندي، وبنتوجه إلى برنامج الواتساب. يفضل صديقي تستخدم أحدث إصدار لبرنامج الواتساب، يفضل تستخدم واتساب الرسمي. وفي البداية لازم تروح تتأكد من السماح بالوصول لجميع الأذونات، أهم شيء الملفات والوسائط وسجل المكالمات والميكروفون يا شباب، عشان ما تواجهك مشكلة بالحصول على كود التفعيل. بنحط +1 نداء الولايات المتحدة الأمريكية وبنضيف الرقم أمامكم. هون لازم بمجرد ما تضغط على موافق صديقي مباشرة لازم الرقم يعد معك، ولازم مباشرة يوصلك كود التفعيل، لازم يوصلك إشعار بيحتوي على كود التفعيل من برنامج الأرقام بنفس الواجهة اللي بتظهر أمامكم. إذا ما وصلك إشعار بكود التفعيل بترجع إلى برنامج الأرقام، بتحط صديقي على الواجهة الرئيسية، بتحدث الواجهة خلال دقيقة لازم يظهر معك رسالة بتحتوي على كود التفعيل. ولو الرقم ما عاد معك في برنامج الواتساب تضغط على خيار إرسال كود التفعيل برسالة SMS. طيب أنت ضغطت وما وصلك كود التفعيل، بتنتظر لبعد ساعة بترجع تطلب كود التفعيل، أو صديقي بدل الرقم بنفس الخطوات اللي قمت بشرحها أمامكم. مثل ما بتشوفوا يا شباب فعلنا الواتساب برقم كندي، رقم جديد بتاريخ اليوم، ومثل ما بتشوفوا نفس الرقم بيظهر أمامكم، وهاي هي الرسالة اللي بتحتوي على كود التفعيل. لهم يكون انتهى شرحنا يا شباب، بتمنى الطريقة تنجح معكم. أي مشكلة فقط اكتبوا لي بالتعليقات، أنا جاهز لرد عليكم وساعدكم. دمتم بخير جميعا، تحياتي.